في هاد الحالة دونك شنو غنقولو لا سيري ديالنا إلي ان كي دايرة إي بطبيعة الحال كونفيرجونج على هاد الشكل. دونك فيما كتخرج ليا لا ليميت دو ان طومبيغ بليس لانفيني كتخالف ليا الزيرو غنقولو راها كونفيرجونت. كون خرجت ليا كتساوي زيرو ديك الساعة نو بو غيان دير. دونك كنمشيو نقلبو على شي اوتر ميثود. والله يرضي عليك دير ليا اتونسيون ليكيفالون اللي كتبتهم ليكم كاملين اكترية ديال ليكسبو وديال الين وحتى ديال السين والكوس. دونك ها هما كنطبقوهم بزاف. دونك ندوزو لاش لا سابع وحدة اللي هي إلي ان كتساوي واحد سيغ الين ديال ان ونشوفو كيفاش غنتعاملو معاها. دونك نشوفو سابع حالة اللي هي شناهو اللي هي إلي ان كتساوي واحد سيغ الين ديال ان. بيان. دونك هنايا الله يرضي عليك دونك واخا دير اللي درتي مكيناش أول حاجة مكيناش لا إيكيفالونس لا كومباريزون. وهنا قالك تستعمل ليا غير هاد دو كريتير. دونك هنايا عندنا الالين. هنا خاصك تكون عارف واحد التكنيك اللي غنوريه لك هنايا وغتطبطو عندك. دونك لا حتى راه كتبازا في الماتش. دونك غنعطيك دي تكنيك اللي غتبقى خدام بهم ديما. الالين ديال ان كتقول لنا القاعده توجور كتكون انفيريور دو ان. دونك هذه القاعده اللي غنخدموا بها. الا كانت هاد الالين ديال ان ديما انفيريور شناهو ان اش كنديرو؟ شوف معايا مزيان. دونك شنو كنديرو؟ بطبيعة الحال حنا باغيين لا ليميت دو ان طومبيغ بليس لانفيني. ولكن هاد المرة ما غنخدموش ديال واحد سيغ الين ديال ان حيتاش الا خدمنا لا ليميت ديال واحد سيغ الين ديال ان تخرج لينا كتساوي زيرو. ولا خرجت لنا كتساوي زيرو نو بو غيان دير. دونك شنو غنديرو حنايا؟ غندير نحاولو اننا نخدموها بهاد الطريقة ديالاش ديال التعطيل. كيفاش؟ دونك هادشي ايكيفالون لاش الين حنا بغيناها واحد سيغ الين ديال ان اللي غتولي دونك الرمز غيتقلب واحد سيغ ان. متفقين؟ دونك شنو غتولي هنايا؟ الا خدينا شناهو لا ناتور ديال هادي بحال خدينا لا ناتور ديال هادي. دونك ناخدو واحد سيغ ان. الا خدينا ليميت في بليس لانفيني ديال هادي دونك غنستعملو دابخي ريمان. هاد الفا هذا شحال كيساوي؟ دابخي ريمان الالفا ديالي اش كيساوي؟ واحد حيت عنده الاس واحد هنايا واحد. وإلا كان الالفا كيساوي واحد دونك اوتوماتيكمون ديفيرج هاد لا سيري هادي. ولكن حنا غنقولوا ليه باللي بما ان هاد واحد سيغ الين واحد سيغ ان خرجت ليا ديفيرج دونك ولادو هاد واحد سيغ الين ديال ان حتى هي راها اي ديفيرج بهاد الطريقة. دونك سالينا دابا البروميير اكزرسيس ندوزو لاش الدوزيام اكزرسيس نحاولو نقراوه حتى هو بنفس الطريقة. دونك قالك اسيدي ديتيرميني شناهو لا ناتور دي سيري دو تيرم جينيرال دوني سي ديسو اون اوتيليزون. دونك هنا تشبع معايا لا ريغل. هنايا غنوليو خدامين بدالومبير و غوشي. نشوفو اول شناهو السيري ديالنا اكزرسيس نيميرو 2. وانا ما كرهتش الخوت تحطوا حداكم الريزيمي ديال لي دو كريتير اللي هما دالومبير و غوشي باش تفهموا معايا مزيان. دونك دابا اش غنديرو؟ لا ليميت. دونك اول حاجه نكتبو لا سيري ديالنا اللي هي إلي ان 3 ان موان 1 سيغ شناهو 2 ان بليس 5 لو تو على بويسونس ان. دابا هنايا الله يرضي عليك فيما يبان لك الاس دونك هادي غنعطيها لك كوم تكنيك. دونك فيما يبان لك الاس شي فاكتور عندك على بويسونس ان ديما توجور اون ابليك غوشي. اش كيقول لنا غوشي؟ كنحسبوا فيه لا ليميت دو ان طومبير بليس لانفيني ديال غاسين انيان ديال إلي ان الفالور ابسولي هنايا ياك. وهو اللي كيقول لي يا اما غيخرج لنا كيساوي ال وهاد ال يا اما غيخرج لي سوبيريور دو 1 يا اما انفيريور دو 1 يا اما اتيغال 1. في الحاله اللي كيكون شناهو سوبيريور دو 1 كنقولوا راه كونفيرج. دونك اجي نطبقوها هنايا. دونك دابخي غوشي
لا ليميت دو ان طومبيغ بليس لانفيني اش غيولي في هاد الحالة؟ هو الغاسين ديال ان، ياك، ديال 3 ان موان 1 سيغ 2 ان بليس 5 لو تو على بويسونس ان. دونك الا لاحظتي هادي، دونك فيما تبان لك الغاسين ديال ان راه هي نفسها الفاكتور ديال 1 سيغ ان، ياك. دونك هادي حداي منها. دونك شناهي 1 سيغ ان؟ دونك هنا بحال عندنا 1 سيغ ان، دونك غتمشي ليا مع ان وغتبقى غير هاد اللي وسط هاد الفاكتور هاد، يعني حتى الغاسين غيمشي. دونك لا ليميت دو ان طومبيغ بليس لانفيني اش غيولي؟ هو 3 ان موان 1 سيغ 2 ان بليس 5. وانا غنعاود نكتبها. دونك هاد الغاسين ديال ان غيتكتب على شكل 1 سيغ ان فاش غيضرب في ان ديالنا، اللي غيتسامبليفيا وغيبقى غير هاد لو تيرم هذا. دونك هنايا اش غنديرو؟ اكبر حد على اكبر حد اش كيساوي؟ دونك هو لا ليميت دو ان طومبيغ بليس لانفيني ديال 3 ان سيغ 2 ان اللي غتسامبليفيا ان مع ان تبقى لنا هي 3 على 2 ديفيرون دو زيرو. دونك شنو هو؟ راه ديفيرج. ولكن لا، بما انني مستعمل غوشي غنقولوا ليه باللي ال كي دايره، ال ديالنا كي دايره غتكون 3 على 2 راه 1.5 هي سوبيريور دو 1. دونك دابخي غوشي اش غنقولوا ليه؟ باللي راها كونفيرج. دونك كي دايره راها بطبيعه الحال ديفيرج، حيت ال سوبيريور يمشي كيكون كونفيرج الا كان انفيريور. دونك كي داير راه ديفيرج. بيان، يلا الخوت نحاولو ندوزو للحالة الثانية. الحالة الثانية اش عطاونا؟ دونك اللي هي هادي، اللي هي إلي ان كتساوي 2 على بويسونس ان سي غاسين ديال ان. دونك شنو هو؟ عطاونا إلي ان كتساوي شنو هو 2 على بويسونس ان سي غاسين ديال ان. كيفاش غنتعاملو معاها؟ دونك هنايا الله يرضي عليك كاينين دو كريتير عاطين كيتستعمل غوشي يا دالومبير. فيما تشوف هنايا عندك واحد لو تيرم تحت من هاد اللي فيه الأس، دونك دير توجور دير دالومبير. متفقين؟ امتى كنديرو لو تو؟ كنديرو غوشي ملي كيكون عندنا فاكتور كبير. دونك هنايا عندنا غير عدد أس، دونك فيما يبانلك عدد أس دير كريتير دالومبير. دونك هادو دي تكنيك كنعطيهم لك. شنو كتقول لنا هاد دالومبير؟ كنحسبو لا ليميت دو ان طومبير بليس لانفيني ديال الي ان بليس ان سيغ الي ان. دونك اجي نستعملو هنا لا ليميت دو ان طومبير بليس لانفيني ديال الي ان بليس ان سيغ الي ان ديالي غيولي هو لا ليميت دو ان طومبير بليس لانفيني ديال من 2 ان بليس ان سيغ غاسين ديال ان بليس ان. فاش؟ في المقلوب ديالها، يعني غيولي هذا الفوق والاخر لتحت. هي 1 سيغ الى ان، دونك هي غاسين ديال ان سيغ 2 ان. دابا الله يرضي عليك الا فرقنا هاد جوج على بويسونس ان مع هاد، غتولي هي شنو هي كتعني؟ انا نكتبها بشويه عليا. دونك هي شنو كتعني 2 ان على بويسونس ان؟ كتساوي 2 ان فاش في 2. بحال شنو هو؟ خلينا الاساس جمعنا الاسين. مزيان. دونك دابا اش غندير؟ اش تولي كتساوي؟ هي لا ليميت دو ان طومبيغ بليس لانفيني ديال من واحد 2 ان غتمشي مع 2 ان غتبقى غير 2 الفوق، هي 2 غاسين ديال ان سير غاسين ديال ان بليس ان. نتمنى ما تكونش زربت عليكم. عوض ليا هاد لو تيرم هنايا، غتمشي 2 على بويسونس ان مع 2 على بويسونس ان غتبقى 2 الفوق. دونك دابا هنايا الا وصلتي هنايا راه مزيان، انا كيبان ليا راه مزيان حيت ما بقى لك والو على الجواب. دونك ها انت، حنا فلان فينا كنخدمو باكبر حد على اكبر حد. دونك هنا يبقى لنا غاسين ديال ان لتحت حتى هو يبقى غاسين ديال ان. دونك نسامبليفيو غتبقى لنا كتساوي جوج. دونك جوج كي دايره؟ دونك الخوت شوف ال غتخرج سيبيريور دو ان حيتاش كتساوي جوج، ياك. ها هي نديرها لك كتساوي جوج. وإلا خرجت ليا ال كتساوي جوج، اش غنقولو دابخي دالومبير؟ راه لا سيري ديالنا لا ديفيرج. دونك وبهذا غنكون ساليت دوزيام سيري ديالنا، وندوزو لاش للتخوازيام. اش عطاونا في التخوازيام اللي هي وهادي؟ عطاونا فيها الالات. مزيان. دونك هي التخوازيام اللي عطاونا فيها واحد الى ان كتساوي واحد سيغ الين ديال ان.
لو تو على بويسونس ان. دابا هنايا غتعاود تسائل، دوك عندك غير جوج، عندك يا دالومبير يا غوشي، وبجوجهم غيخرجوك متفقين. يعني كاينين واحد الحالات ديكا كيخرجوك بجوج، يعني انت غير اللي درتي غتخرجك. دونك نستعملو مثلا هنايا نعاودو دالومبير باش نضبطوها. دالومبير، يلا. دالومبير اسيدي اش كتقول ليا؟ هي لا ليميت دو ان تومبير بليس لانفيني ديال إي لي ان بليس ان سيغ إي لي ان، اللي غتساوي لينا في هاد الحالة لا ليميت دو ان تومبير بليس لانفيني ديال من؟ ديال إي لي ان بليس ان، اللي غتولي هي واحد سيغ إلين ديال من؟ ديال ان لو تو على بويسونس ان بليس ان. فاش غنضربوها في المقلوب ديالها اللي غتولي الفوق إلين ديال ان لو تو على بويسونس ان. دابا هنا خليك تفكر شوية، شناهي دابا هاد الان ديال من؟ ديال ان لو تو على بويسونس ان بليس ان كتساوي لنا هي الان ديال من؟ ديال ان، ياك؟ فاش في الان. دونك شنو غيطرا الا عوضتيها هنايا بهاد لو تيرم هذا؟ غتسامبليفيها واحد الان مع الان، وغتبقى عندنا لا ليميت دو ان تومبير بليس لانفيني ديال من؟ ديال بطبيعة الحال هنا غتمشي الان مع الان، غتبقى واحد سيغ الان ديال من؟ ديال ان. يعني بغيف غتعوض بلانفيني غتخرج لك كتساوي هي زيرو. دونك الا خرجت لينا كتساوي زيرو، دونك ال ديالنا غيولي هو زيرو وغيولي انفيريور دو ان. وفي لو كا فين كتخرج انفيريور دو ان، دو شنو غنقولوا ليهم؟ الي ان ديالنا اي كونفيرجونت. بيان، دونك وحنا خرجناها وخدينا النقطة ديالنا كاملة مكمولة. وندوزو دابا الحالة الرابعة. دونك في الحالة الرابعة كما كيبان لك عندنا فيها الفاكتوريال، دونك مزيان. دونك الا شتي هاد لي زيكزارسيس متنوعين، دونك ما بقيناش عندنا خرجنا من ديك لا مونوتوني ديال لي زيكزارسيس بحال. دونك ان فاكتوريال سي ان او كاري الي ان كتساوي ان فاكتوريال سير ان او كاري. دونك دابا تبع معايا مزيان هنا. دونك بالنسبة لهاد الحالة هادي انا نعطيها لك كمسلمة، توجور فيما تبان لك فاكتوريال تستعمل دالومبير ديما، شي حاجة ديما شدها عندك. دوك شناهو غندير هنايا؟ توجور قلنا نستعملو دالومبير فيما يبان لينا هاد الفاكتوريال، فيما تبان لك هاد العلامة ديال التعجب. دونك ماشي علامة تعجب يعني. دونك هي لا ليميت دو ان تومبير بليس لانفيني دابخي دالومبير هي إلي ان بليس ان سيغ إلي ان، اللي غتولي هي لا ليميت دو ان تومبير بليس لانفيني ديال من؟ ديال ان فاكتوريال سيغ ان او كاري، ياك؟ هادي هي إلي ان. دونك عفوا، دونك إلي ان بليس ان، دونك لا ليميت دو ان تومبير بليس لانفيني ديال من؟ ديال ان بليس ان فاكتوريال سيغ ان بليس ان لو تو او كاري. برافو. دونك فاش في العكس ديالها، دونك في المقلوب ديالها اللي هو ان او كاري سيغ ان فاكتوريال. دابا هنا غنحاول نعطيك واحد القاعدة اللي خاصك تكون عارفها. شي مني كتكون عندك واحد لي كريتير على هاد الشكل هذا، راه كتساوي لينا هي هادي، كتكون فيها واحد ان فاكتوريال غير ما كتكونش باينه هنايا. دونك عقل عليها كوم غومارك، حيت الا ما كنتيش عارف هاد الغومارك ما غتخرجش هاد. دونك نرجعوها على هاد الشكل هذا باش تبان لينا هاد ان هادي، حيت هنا ما بايناش. دونك لا ليميت غتولي هي ان تومبير بليس لانفيني ديال ان بليس ان في ان فاكتوريال سيغ ان بليس ان لو تو او كاري ان او كاري سيغ ان فاكتوريال. دونك هاد ان فاكتوريال غتمشينا مع ان فاكتوريال، يعني غيمشي يبقى ليا. دونك نشرب هاد ان او كاري حتى هي، دونك غتولي هي لا ليميت دو ان تومبير بليس لانفيني ان او كاري مع ان هي ان على بويسونس 3 بليس ان او كاري سيغ لتحت لو تو او كاري. دونك نحاول نشر، دونك هي ان هنا ايدونتيتي غوماركابل ان بليس ان لو تو او كاري ان او كاري بليس دو ان بليس واحد.
دونك شنو هو في لانفيني ديما كناخدو اكبر حد على اكبر حد. دونك شتولي هي لا ليميت دو ان طومبير بليس لانفيني ديال ان على بويسونس 3 سيغ ان او كاري. واش غتساوي لينا هادي؟ نسامبليفي. دونك غتبقى لي هي لا ليميت دو ان طومبير بليس لانفيني ديال ان اللي كتساوي لنا بليس لانفيني. دونك ال ديالها شيولي هو بليس لانفيني سوبيريور دو ان. دونك في هاد الحالة غنقولو إلي ان ديالنا اي ديفيرج. دونك حنا غاديين خدامين. دونك غندوزو دابا للسادس حالة ولا الخامس حالة، دونك اللي فيها حتى هي الفاكتوريال واللي غتخدموها بنفس الطريقة دالومبير. دونك اجي معايا نشوفو هاد خامس حالة. في خامس حالة عطاونا إلي ان اش كتساوي، اللي هي ان فاكتوريال لو تو او كاري سيغ دوزيام فاكتوريال على هاد الشكل هذا. دونك شنو كنديرو فين ما كتبان لينا الفاكتوريال؟ كنستعملو دالومبير. دونك هادي خصنا نكونو اتفقنا عليها. دونك دابا هنايا الا لاحظتي معايا، دونك اش كتقول لينا كريتير دالومبير؟ تنحسبو لا ليميت دو ان طومبير بليس لانفيني ديال إلي ان بليس ان سيغ إلي ان اللي كتساوي لا ليميت دو ان طومبير بليس لانفيني ديال هادشي غيبقى نفسو، غير هنا غتزاد ان بليس ان فاكتوريال. دونك ان بليس ان لو تو فاكتوريال لو تو او كاري. هادشي باش عجبني هاد السانكيام سيري. دونك شوف معايا سيغ دو فاكتور دو ان بليس ان فاكتوريال. متفقين؟ دونك فاش نضربوها في المقلوب ديال هاد إلي ان اللي هي واحد سيغ إلي ان، دونك دوزان فاكتوريال غتولي الفوق ولتحت تبقى ان فاكتوريال لو تو او كاري. بيان. دونك بالنسبة لهاد ان بليس ان فاكتوريال سبق لينا قلناها باللي هي ان بليس ان فاكتوريال راه كتساوي ان بليس ان شناهو ديال ان فاكتوريال، غير هو هاديك ان كتكون مبيناش ياك. وبالنسبة لدابا لهاد ان بليس ان غندخلو على دو، دونك كتولي هي دوزان بليس دو فاكتوريال. اش كتساوي لينا؟ دونك في الفاكتوريال كنبقاو نقصو، دونك كتولي هي دوزان بليس ان فاكتوريال عامل لاش دوزان فاكتوريال. دونك هاي عقل. دونك هي هادي ليكسبرسيون ديالها. دونك هاد الجوج خاصنا اول حاجه نتفقوا عليهم. وبطبيعه الحال هنايا راه كتبقى دوزان بليس دو هي الاولى. دونك غير ما كتبتهاش هنا دوزان بليس دو كتكون مكتوبه هي الاولى هنايا فاكتوريال، هنايا هي الاولى. عاد في الاخر كتبقى تحيد منها واحد واحد حتى كتبقى لك على هاد الشكل. وفين ما كتبغي توقف كدير الفاكتوريال، كون ما بغيناش نوقفو غنزيدو ناقص واحد ونبقاو غادي. المهم دونك هدا درس بوحدو. دونك غنشوفو حنايا غير في هاد الحالة فاش تنفعنا هاد القضية لا ليميت دو ان طومبير بليس لانفيني. دابا هنا الاو كاري غنحاول ندخل الاو كاري بالنسبة لهاد الحد هذا وهاد الحد راسو. دونك ان بليس ان غتولي او كاري و ان فاكتوريال غتولي او كاري. باينة فاش في دوزين فاكتوريال. هادشي على اش؟ على شوف معايا هنايا مزيان هاد دوزين هاد دو فاكتور ديال ان بليس ان فاكتوريال غنحولوها على هاد الشكل هذا. دونك كتولي هي دوزين بليس دو فاكتور لدوزين بليس ان فاكتور لدوزين فاكتوريال ياك. فاش في ان فاكتوريال لو تو او كاري. دونك كيبانلوك دابا واحد لي سامبليفيكاسيون. دونك سامبليفي هادي دوزين فاكتوريال مع دوزين فاكتوريال، وهاد ان فاكتوريال لو تو او كاري مع هاد ان فاكتوريال لو تو او كاري. ونمشيو بشوية علينا بالنسبة لا ليميت دو ان طومبير بليس لانفيني ديال ان بليس ان لو تو او كاري سيغ دوزين بليس دو فاكتور لدوزين بليس ان اللي غتساوي لينا لا ليميت دو ان طومبير بليس لانفيني اللي غنديروها نيشان. شنو هو اكبر حد هنايا الفوق في البسط؟ هو ان او كاري. علاش؟ حيت هادي ايدونتيتي روماركابل فيها اللي غتولي هي
ان او كاري زائد جوج ان زائد واحد. دونك اكبر حد هو ان او كاري. دونك شوف معايا لتحت دابا. دونك شنو هو اكبر لتحت اكبر حد؟ الا نشرنا هاد لو تيرم غيعطينا هو 4 ان او كاري ياك زائد 2 ان زائد، دونك هذا 2 ان زائد جوج في 4 6 ان، دونك زائد جوج. دونك شنو هو اكبر حد؟ هو الكبير اللي عنده دوغري كبير، اللي عنده اس كبير، هو 4 ان او كاري. دونك غتمشي ان او كاري مع ان او كاري غتبقى كتساوي 1/4 اللي كيدير هادي. دونك هادي راه انفيريور دو 1. وفي الحالة اللي كنطيحو في لو كا ديال انفيريور ال ديالنا كتكون انفيريور دو 1، كنقولو بلي إلي ان ديالنا اي كونفيرجونت. وبهذا غنكونو سالينا الدوزيام اكزرسيس. وغندوزو دابا لاش غندوزو لي كريتير دو ليبنيتس اللي هي هادي. دونك شوف معايا غندوزو ليكزرسيس نيميرو 3 واللي فيه واحد الحالة اللي سبق لينا شرنا ليها في الريزيمي ولكن ما طحناش فيها في لي زيكزرسيس. دونك حاولوا توقفوا الفيديو وتخرجوا ريوسكم. نشوفوا هاد ليكزرسيس نيميرو 3 اللي قال لينا غنستعملو شنو هو ليبنيتس. دونك شنو كتقول لنا هاد ليبنيتس هادي؟ دونك فيما كنطيحو في لو كا ديال واحد موان زيرو بويسونس ان حدا لا سيري ديالنا، دونك شنو كنقولو؟ راه طايحين في لو كا ديال ليبنيتس اللي كنخدموها بواحد الطريقه خاصه عن اتباع واحد لي كونديسيون. اول كونديسيون ان في ال ان خصها تكون موجبه، ثاني حاجه في ال ان خصها تكون ديكرواسونت، ثالث حاجه لا ليميت دو ان طومبير بليس لانفيني ديال في ان ديالي خصو يكون كيساوي زيرو. هادشي كامل غنطيحو فيه غنفهموه في هاد البروميير سيري ديالنا. دونك شوف معايا هاد إلي ان كتكتب على شكل اش؟ كتكتب على شكل موان زان على بويسونس ان، فاش في الالين فاكتور ديال الين ديال ان بليس ان ياك ناقص الين ديال ان. دابا هنايا باش نطبق حنايا باش عرفناها اصلا كريتير دو ليبنيتس حيتاش مكتوبه حداها هاد موان زان على بويسونس ان، يعني حنايا اون سانتيريس على هاد لو تيرم هذا. بيان دابا هاد لو تيرم هذا ما مكتوب على شكل الين ديال ا ناقص الين ديال بي اللي كيساوي الين ديال ا سيغ بي ياك. نرجعو دونك شنو اللي كيساوي؟ هو موان زيرو على بويسونس ان الين ديال من ديال ان بليس ان سيغ ان. متفقين؟ دونك هنايا لداخل نحاول نفرق المقام. دونك شيولي هو موان زيرو على بويسونس ان الين ديال من ديال واحد زائد واحد سيغ ان على هاد الشكل. دونك دابا الا وصلتي هنايا مزيان. دونك شوف هنايا غنحاول ندير واحد المقارنة بسيطة بطبيعة الحال على هاد لو تيرم هذا. أول حاجة حنا عارفين بلي هذا غنسميوه في ل ان واللي كيتساوي الين ديال واحد زائد واحد سيغ ان واللي راه بوزيتيف. أول كونديسيون تحقق. ندوزو لتاني كونديسيون اللي خصنا نعرفوه بلي ديك خواسونج. باش غنعرفوه؟ دونك غنبداو بحاجة بسيطة. دونك عندنا بلي شناهو؟ دونك نخليوها مكتوبة على هاد الشكل هذا الين ديال من ديال ان بليس ان سيغ ان. حنا اش كنعرفو عن طريق التأطير ان بليس ان راه أكبر من ان ياك. دونك إلا دخلنا عليها شناهو مثلا نديرو ليها تولي كتكتب على شكل مثلا واحد، نقلبوها دونك واحد سيغ شناهو واحد بليس ان كتولي انفيريور ديال واحد سيغ بطبيعة الحال ان. بحال ما درت والو، شنو درت؟ قلبتها، وبما انني قلبتها حتى الرمز تقلب. دونك شنو غندير دابا؟ دونك نحاول نرجعها على شكل هاد الحالة هادي ديال هاد لو تيرم الاول. دونك شنو غتولي؟ نزيدو واحد هنا ونزيدو واحد هنايا باش نرجعوها على مكتوبة على شكل في ال ان. دونك الا زدنا واحد زائد واحد سيغ ان بليس ان انفيريور ديال واحد زائد واحد سيغ ان. دونك اش غنحاول ندير دابا؟ ندخل عليهم الالين. دونك الالين ديال واحد زائد واحد سيغ ان بليس ان انفيريور الالين ديال واحد زائد واحد سيغ ان. دونك اش كيبان لك دابا؟ هادي راه هي شناهي؟
هي في ان بليس ان ياك، وهادي راه هي في ان. دونك الا خديتي هاد لو تيرم هذا ديتي جهة اخرى، في ان بليس ان موان في ان كيديرها انفيريور دو زيرو، دونك كيديرها راها ديكرواسونت. نتمنى تكونوا فهمتوا معايا الطريقه. دونك دابا نمشيو نحسبوا لا ليميت. دوزيام كونديسيون تحقق، ندوزو لتروازيام كونديسيون اللي هو لا ليميت دو ان طومبيغ بليس لانفيني ديال من ديال في ام بطبيعة الحال خصنا نلقاو كيساوي زيرو. دونك بطبيعة الحال راه كيساوي زيرو. علاش؟ هانت ليميت دو ان طومبيغ بليس لانفيني ديال الين ديال واحد زائد واحد سيغ ان. هنا لا عوضنا بلانفيني هذا يمشي للزيرو، يبقى الين ديال واحد اللي هو زيرو. دونك شنو نقول لهم ككونكليزيون؟ دونك في لي ان سيري التيرني كيديرها كونفيرج. دونك على هاد الشكل هذا وغنكونو سالينا هاد السيري ديال من؟ ديال لي سيري نيميريك.